kamu na terus mereka terus terang. Buat ada dalam cara itu. Boy. هلا حاج محمود. لايك وشير وضيفوا الحساب، لايك وشير وضيفوا الحساب. هلا بالدعم والله حرشني يا اخوي، مالك الا اجيب لك البارسلات لبيتكم. عندنا بعد الجبن على خيار بعد نجيب لك ليه عندك. هذه حساب الجديد المؤقت احتياطي لان قاموا الحساب الثاني مبند. متابين يا اخوي. عن شنو ما بيوز؟ الحين وقت روتي وخيار وجبن. ما تريك لحين. محمود عمتي يا عم ما اكلت شيء، رحت المقبره وجيت الموتل. والله ما يندرى ايش يريدون، من يدشون الحساب يشوفون حسينيه ولا يشوفون عزه ولا طباخ. المصيبه مو كذي، المصيبه يدشون يشوفون الطباخ يقول لك هل امركم الله بذلك؟ اذا تشوف ناس يطبخون ايش دراك يطبخون حق شنو؟ سيدي حطيت في ذمتك هل امر الله بذلك؟ اسال اول شيء ليش تطبخون؟ ليش توزعون؟ ليش تسوون؟ عقب خلي نطلق العرج مال النواصب. ذيك اليوم قاعد نوزع شاي نطلق واحد قال لك هل يرضى رسول الله بذلك؟ لا نوزع بير احنا. ضيفوا الحساب، ضيفوا الحساب. شنو شروق قرد؟ يعني شنو قرد؟ أجرنا وأجركم يا أمون.
مال بلالي طحين يا ابو سلمان، جدر وشيتة بيض خاق تختي. اي شكله في الحساب تبند بعد. حاليا ما حاتي لنا بيومين حسابي الثاني بيرجع. شوفها مثلا اكو شو هيدا عرس؟ لا مو عرس، هذه بركه نوزع في بثواب شهيد الشهداء، لكن خلص. بارك الله فيك. هلا وغلا. هلا شنو هلا منا ومنكم صالح الاعمال. لو عادي نرد عليهم، شو ما نرد عليهم؟ علي يظن انه هو مسيطر في بثي، خليه يولي، خليه يروح له بث ثاني، واحدة ترقص وكبسوا. تفضل. ولا شو هيك بتحكي؟ احمد ايش فيك يا احمد؟ صل على النبي. مو احمد انت، في واحد احمد. احمد لبناني. هي عرض غزه. اذا تجيب سكين وتطق واحد في بطنه تقول له هذه غزه بالسكين. وجاوبناك عادي اخوي احمد، يعني روح رياضيه عاليه. وفي روايه اخرى قتشه، هي نفس الغزه بس ينقال لها قتشه. اذا شفت في غزه في الشارع بدعمه ان شاء الله، من اشوف في الشارع بدعمه، اشتامر عليه بعد. انا بشتري ربيتين خبز شباتي حق الشباب يفطرون، ما عندي اروح ادعم غزه، ادعمهم بشنو؟ مساعدات، اطرش هليكوبتر، اطرش لهم بيزات يعني. على الاقل بلاليط وبيض. والله ما ندري شو بس يروح ادعم غزه. لكن هليكوبترات مصففين برا. تسلم يا. قول لي شو اسمك انت. اس اتش ما بناديك اس اتش، قول لي شو اسمك على الخاص، قول لي مو مشكله. اكبري عقلاي لا يبندون البث، عقلاي خل باكر بندون اليوم نبيه. اليوم عندنا دياي في الفرن وعيش شبنت بالباقلاء، مو باقلاء، باللوبيا. ندعو لهم كل يوم ندعي لهم في الحسينية. يلا بروم الكاميرا هيك وهيك. ايه باكر يسكرونا مو مشكلة. اليوم لا، اليوم محتاجين. طلعوا جاي، خلنا نصور جاي، نروح نصور جاي. هاي الله يسلمك يسمونه الدجاج بالفرن وعيش بالشبنت. هاي بخلي القصص الشبنت وباللوبيا. A070 باكر تعال اسألني نفس السؤال ذي بجاوبك. اليوم ما اقدر صراحة.
لا لان ببندون البيت. عندي له جواب بارز بس باكر تعال. لا لان باكر بيفتحون الحساب الثاني فخليه باكر. ما سبانه مؤدب. شنو تبي موال عراقي حزين اخوي؟ داش ديسكونت ولا داش بار؟ راوة في الرمادي. وين راوة؟ أول مرة أسمع ذي المنطقة. رامة في في وين؟ في السماوة؟ في الرمادي. رمادي في العراق لا؟ هذه لا؟ إيه. المتبرع محبين آل البيت عليهم السلام. الكل يتبرع. واللي عنده نذر واللي عنده حيا الله أهل العراق. تفضل. مسمي روحه حفيد الصحابة ويقول يا حسين خصيمك رسول الله، خلي الصحابة يفيدونك إذا رسول الله صار خصيمك. والله إذا أنت متعودة على ذي الريحة بعد شيء ثاني. مثابين للجميع أخوي أحمد. بارك الله فيك سامي. مثابين بنت بوه. عليكم السلام أمل الدنيا. ماجورين. أكبري بس أعطي ميوت عشان يصير كل شو اسمه في البث وما يقدر يكتب. الليمون كيلو بلف. احنا عندنا الليمون كيلو تقريبا بلف بعد. احنا عندنا بلف بعد. يعني عندنا بالبحرين 3 ربيات ألف. اي 3 ربيات ألف تقريبا. الله يقويك على الدنيا. نتشرف بكم اخوي عباس حيدر ان شاء الله قريب. المحرق، محافظة المحرق. الزين ما حد شاف اللي كتبته. لا تعب روحك يعني. اي والله مو تريلة، يبينا مزرعة ليمون. اللي يطبخون بحرينيين لا، عندنا ايطاليين 3. هاي 3 ايطاليين. هذاك اللي لابس ازرق فرنسي. هاي اللي لابس اصفر موزمبيقي يذبوا هذه. لا موزمبيق، هذه موزمبيق. احمد ايطالي. شوفوا هاي اللي حاط ازرق يشجع الرازوري. لا العراقيين اسئلتهم ستاندر. يا دولة تقول البحرين كم سعر البترول عندكم؟ تقول له سعر البترول. عقب يسألك شلون اذا باجي البحرين. هاي بس اسئلتهم ستاندر. ما فيهم شيء اخواننا واهلنا العراقيين. على راسنا على راسنا. يعني نفس اللبنانيين اسئلتهم ستاندر، العراقيين اسئلتهم ستاندر، بحرينيين اسئلتهم ستاندر. البحرينيين اسئلتهم في وين ذي؟ نقدر اني ناخذ، نقدر اني هذه نساعد، نقدر اني نشتغل. كلها اسئله ستاندر يعني. حيا الله اهل السعوديه. فيصل، اعطي فيصل ميوت. صباح النور والسرور. ايوه فريج بن علي. حيا الله اخوي احمد، من طيبك واصلك وطيبه اهل لبنان.
انا حبيت التبوله لان سمعت لبناني يقول تبوله. بدل سلندرات بدل سلندرات. حيا الله للموصل. حيدرو دوام وباينابل ردو يودو دوريه. هي امس ام علي وصلت العراق. ما شفتوا العراق صارت شوي مايله على صوب. علي تعال اقعد هنا ما بتبين. يلا قول. انا يا المينون. صوتي مو اوكي. صوتك مو اوكي؟ لحظه خلينا نضبط. الحين مسكر. ما عليه صوتك يصير احلى اذا مزكم. شو كنت غبي؟ واحد اذا تزكم صوتك يصير احلى. الحين جرب. ما تبين بس بسمعونك. ادري ما ابين. اي يلا قول. زكم يا ام علي حبوبه بس يا اخي يقول لك في 17 تك تك خلاص فلشوا. يلا قول. وين حيدروا؟ مويه وين حيدروا؟ حيدروا دوام. دوام حيدروا. وين دخلني؟ هاي الهندي مال سلندرات. هاي مو حيدروا هندي مال سلندرات. دخل البيت. اوكي. حاليا ذي الحساب الوحيد اللي باقي شغال. عقب تاريخ 4 بينفتح حسابي الثاني. حياك اخوي. نعطيك ليش لا. كم بارسل تبي؟ حياك يا بنت ابوها. ذا ليون عارف نغزاتك على شنو بس واصل ما عليه. انا عارف ارد عليك بس ذي الحساب ما اقدر ارد عليك لان ذي الحساب هو الوحيد اللي شغال. باكر ان شاء الله باكر تعال قول نفس الحكي. اي والله يبوني نسبهم بس انا حاليا ما اقدر اسب لان ذي اخر حساب عندي شغال. باكر ان شاء الله باكر. حكي مين؟ اي لا ما بخليهم يسكرون الحساب. خلنا اليفين مؤدبين ورانا عزل ليله نبي نبث. لا اخوي ما صعد قصات انا ما في قص. هذي يدشون البث فيهم حومه. هذه من البحرين مملكة البحرين محافظة المحرة حسينية شهابي فريج بن علي. يوفق الجميع ان شاء الله. زعلانين عليك العالم يا ابوي يسمعونك تشيل. هلا ندوش. سيد يا الدورية شالوه.
يقول لك بايك جبن من البرادة. خذ جبن وبيبسي وما دفع وشرد. يا الدورية شالوه. ترى الأرضية لونها كذي، شنو يا عيني على النظافة. ابن مدريد ايش لها الكثر تحط علامة العراق؟ درينا انك عراقي. بارك الله فيك في اهل العراق. ذبحتنا 700 مرة حط العلم. يلا كل واحد يحط علم ديرته، خلينا نشوفكم من وين. يلا حطوا. حط علم سمايج. كلنا نفتخر عاد بس. حط مرة واحدة جارينا. حيا الله الكويت، حيا الله العراق، حيا الله البحرين، حيا الله العراق، حيا الله الكويت، حيا الله قطيف. قطيف ما عندكم علم. حيا الله السعودية، حيا الله العراق ومر علم وين وياه. حيا الله البحرين، حيا الله العراق ما شاء الله. اوه حيا الله السعودية، حيا الله مثلث برمودا، حيا الله سوريا، حيا الله اهل سوريا. تفضل. حط علم ديرته ذي على الحصاي، حط علم ديرته. ما نبي نقول اسم الزق بس يلا. اسرائيل. علم اسرائيل. حيا الله اهل النجف والعراق. مثلث برمودا عندهم علم بعد. بنت ابوها تكذبين انتي. ما عندهم علم. برمودا عندهم علم، مو مثلث برمودا. حيا الله الكربلاء، حيا الله العمان. والله عمانيين يدشون عندي. مثابين جميعا. مو عيوش من الصيب، هاي عيوش حق الظهر ساعة واحدة بنوزع. هذه ماتم شهابي. أحمد راسيكي اشكشتك شهابي الشيعي سنة جمسة. ميقو شهابي إلا من قريش السنة. هذا شالوه يبو. هذا شالوه يبو. شوفي هاي شهابي عجمي من البحرين. نوشة خسي. نبهركم بالتليفون، نبهركم بصورتوش. خلي مهاوي اكبري. ليش اعطيتيه بلوك؟ واحنا نحبكم يا اهل عمان. حيا الله عجم عمان. اكبري هاي تبعنا دي مهاوي شهابيه. وين ارجعها الحين؟ باكر. اوه داش بموترسيكل. عليكم السلام اميره. قطر فيه شيعة، نص اهلنا في قطر، نص مني ونص منوت. تذبحون بعد شهابية وبعد عجم وبعد شيعة. بيقول الا اصلكم من قريش وانتم سنة. هاتش بكم يدو اختار شهابية ناس سعوديين. بيقول ما يصير انتم عجم. اكا شهابية حيدرو نشب حيدرو تبروك بنغالي لاقينك في الشارع، لاقينك عند الماسين. الو صح. اصلنا اجدادنا من قريش. اي اجدادنا من قريش بس عقب يتشعبون. عقب لازم يصير تشعب. في ناس الله يهديهم ويتبعون آل الرسول، وفي ناس الله غاضب عليهم يتبعون النصرانيين. تسلم يا فرانك. ما نشوف مطارش بس يلا.
حيدر روح قال له اعطيك بلوك. حيدر يقول وينهم شهابيهم يقول. زين كذي؟ واحد عليك عمك. ايه بكفخك. ايه بريده اللي هي بعدين. هو باينابل. باينابل يقول لك بايك جبن وبيبسي من البراده. يلا انت مسكم لا تمسك فيني انا ولا لا اقول. لا لا لا. بسرعه تعوديني روح من النار روح من النار. روح شوي بعيد والله بسرعه زاكم انا. الشهابيه حتى في لبنان احنا عندنا ضيعه. في لبنان عندنا ضيعه الشهابيه. يلا قول. قول قصيدة هذه حرب الجديدة. ما تعرفها. انا اول مرة اسمعها. ها؟ هني ضيعت سمودون. اول مرة اسمع هاي القصيدة. خبوقوا عربي. أزبيران مدام بحرين وأسسوا فريد شهابي. بعدين كانوا في بعدين نصهم راحوا قطر والإمارات والكويت. جواب بين تليفونه. حيدر بيقول شهابي أصلهم مسيح. يصير تسب ولا ما يصير؟ لا ما يصير سب اليوم باكر اليوم خليك مؤدب. اي حيدر. والله انت عمي وكيفك تقول اللي تقوله. يسلموا يا امل. قول له ذبحتني. قول واه. ضحكت يوم احسن. يلا قول. وايش اقول؟ شنو احسن شيء اللي تقولها؟ تحس نفسك يعني تجيدها. الحين بينطون شنو تجيدها؟ ها؟ لوي فين؟ ها؟ دكتور بصر عمان وبحرين همسه. هزار نفر داخل انا يا المينون يقول حيدرو تقول انا يا الميمون احسن شيء. يلا اقرا. ما بتبين يلا قول ابين صوتك. قول. بعد لك ليه 400 اذا ما قلت بشيل تليفون عنك. شيله. واحد 400 شيله. واحد 400. بس قول ساطرين. خلي صدقونا صوتك حلو. صوتي مو حلو. والله انك قنفذ. انا مو خنفذ انا كرد. الشله الله يسلمك الماتم تاريخ 25 صفر راح نسوي الشله. بس البيوت يسوون في كل مكان. ميخان برنج ساعته يكونيم. هاركي ميخان برنج يكونيم. ماتم. ليه 6 محرم؟ 6 محرم تعالوا عقب المطبخ. الياس يسألك حيدر انت شهابي؟ اي لا تغلط قول له بعدين براوي قول له بعدين. انا مو حوجيه. ايوه والله كنت بقول. حسن شهابي. والنعم الباقي على الناس اللي حاطين حاجيه اخر شيء ولاصقين روحهم. شهابي تقليد من الصين. تعال الصين فيها شهابيه. ها الياس الصين فيها شهابي. شهاب يام قام كام داون. البث الله يسلمك بعطيك العنوان كامل. مملكة البحرين محافظة المحرة فريج بن علي حسينية شهابي. تبي رقم البيت روح شوف رقم البيت كم. والله راح المينون تعال 1324 طريق 837 مشاهد ماتم شهابي.
رقم التليفون دش الحساب مالي بتحصل رقم التليفون. خلينا نروح نشوف الدياي. والله من النظر كذي اقول ملحق اوصل من النظر بس من النظر يعني. علي لوبا ولا خليك كده واحد. جعفر خليك تشتغل بذمه لان هاي المقطع بقطعه وبنزله بدون صوت. لا تحاطي الصوت بنحط لك عازه. امنه حياك يا امل. بي اكو اعطوني تحذير تليفونك حد حار يقولون لي. لحظه خل اروح تحت البانكه. تليفوني صار حار دقيقه بس سمعوا صوت الهواء. ها عليكم السلام ورحمة الله. والله أكيد بخلي التليفون بالثلاجة. لحظة جار ما بيده حد يشتري قاشكم. نعود إليكم من جديد. خلينا التليفون في الفريزر ونزلت حرارته مسخن مسكين فرجعنا. نشكر المتابعين الأوفياء اللي تموا على البث رغم الصعاب. الله يسلمك. على العموم باقي على البث 10 دقائق بروح نشيش عقب بنرد نبث وقت النشاب. بس زين اهم شيء ثلاث. هلا مثلا برمودا. احنا البرمودا عندنا البنطلون اللي هو مو بنطلون ولا هو بهاف في النص للركب يسمونه برمودا. برمودا على المودة لأنك عودة. جزيرة النخيل ذي اللي في دبي. عشر دقائق ونروح عنكم عقب نرجع لكم. مو ممنوع أحد يدخل عادي يعني. والله هالأعمال أنا أتوقع كل شيء تسوون يعني. كلها مخامة 8 سلندر وتروحون أي مكان. ايش طرشت اسمك في الخاص؟ برات جهنم. قصيدة اسمها ينحلف بينا بدورها بعدين. لا انا رحت المقبرة الساعة 8 طبخت
الحين ويلو يعني. ما يسوى تروحين حق ام شبوج في الحر عادي. ايوه ام شبوج. اللي ما ضاف الحساب يضيف الحساب. وبنرجع نبث على الساعة 1 إلا ربع إن شاء الله. الله يطول في عمره ويحفظه. الله يخلي الرئيس ويرحم أمك. مال بلاليط يا أحمد وخاق تختي مو باليوم يعني باكر الصبح. شويد لوبيا بامر. هاي اسمه مو شبنت. شنو شويد؟ شويد شبنت انت؟ ميكم نوشتي شويد. يلا شويد لوبيا بامر. والله اكو كتبات ايرانيين يقولون شويد واحنا نقول شويد شويد. احنا نقول لوبا. علي لوبا. طال عمرك احنا قاعد نتحكي ايطالي فما يفهمون الا الايطاليين. اللي كتبتي اكبري ما يبين. لوبا لا ما في لوبا. لوبا بالباء مو بالباء. اوتون خلاص ابي. يعني شنو خاق بياز؟ بيض وبصل. الله يرحمه ابوي كان يحب الخاق ببياز. بيض وبصل. احنا من عشاق خاق طماطه او بيض التختي. خاق التختي. يلا بخليكم بروح اشيش وبنيكم عقب ساعة ونص ساعتين. اللي ما ضاف الحساب يضيف الحساب وحياكم بعدين في النتشاب. واللي قريب حياه ياخذ بركة. يقول انا جاي من طرف احمد شهابي وما يصير خاطرك الا طيب. اللي بيجي يقول اسمك بنعطيه بركة. طيب النظرة يوم 10 تعال. لا احمد شهابي ذي. قول احمد شهابي ذي. اشرع عليه هذه لان عندنا وايد احمد شهابي ما شاء الله. ايه جدرين. لا جدر قول يا ابي حيدر شهابي. قولي من طرف علي المهري بيطردونك. عليكم السلام عليكم. كنت جايب ايراني. هذه خاله يصير من هارون الرشيد. كل يوم يجيب فواكه. هذه هارون الرشيد. حقكم بردة. يلا شو نسوي؟ الله كريم.
يلا خدافز ونراكم على الساعة 11 12 ونص وقت النشوب. خدافز.